السلام عليكم ورحمة الله. معكم هشام مؤسس شبكة تكرام. في أكثر من شخص طلب مني ننشر فيديوهات على الكمبيوترات، كيف نفتح الكمبيوتر متاعي، كيف نرقيه، كيف نصينه، كيف نعرف ما هو الخلل فيه. فلذلك قلت خلينا ننشر هذا الفيديو السريع البسيط اللي حنفتح فيه جهاز كمبيوتر قدامكم، نوريكم المكونات الرئيسية للجهاز، ونوريكم أيضا كيف تقدر تصين جهازك أو أنك أنت ترقي جهازك لو أنت مثلا عندك رام وتبي تحط رام جديدة، أو مثلا تبي تبدل معالج، أو حتى لو تبي تبدل باور سبلاي على سبيل المثال. فكل هذه الأشياء حنشرحها إن شاء الله في هذا الفيديو البسيط اللي يعتبر مدخل ليك لعالم الكمبيوتر وعالم صيانة الكمبيوترات. فأكيد لو عجبك الفيديو أتمنى أنك تدعمنا بلايك وتنشر هذا الفيديو لأكبر عدد ممكن من الأصدقاء والأحباب. ومن غير ما أطول عليكم لنبدأ. هذا الفيديو برعاية موقع كيس فان، موقع يوفر لك جميع الألعاب والبرامج المدفوعة بأسعار جدا رخيصة. فعلى سبيل المثال ممكن تشتري ويندوز 10 بسعر $7، وويندوز 11 ب $17، والأوفيس ب $36. فلو تفكر انك تشتري أحد هذه البرامج أو أحد هذه الألعاب، اضغط على الرابط موجود في الوصف واستخدم الكود الموجود هناك. فهذا جهاز الكمبيوتر قدامنا، وطريقة فتح الغلاف تختلف من شركة إلى أخرى، وتختلف حتى من موديل لموديل. فهذا الأوبتوبليكس 7070 على سبيل المثال طريقة فتحها بهذه الطريقة زي ما أنتم شايفين، بسيطة جدا. خلينا الآن نبدأ في مكونات جهاز الكمبيوتر باش تفهم كل قطعة منها شنو وظيفتها، ولو صارت فيها مشكلة كيف تقدر تصلحها، أو كيف تقدر أنت ترقيها لو تحب أنك أنت ترقي جهازك. أول قطعة هنتكلم عليها هي الباور سبلاي أو مزود الطاقة. من اسمه هو الجهاز اللي يحول لك الطاقة اللي حتدخلها له من خلال الكيبل، ويحولها إلى القطع المختلفة الموجودة في هذا الجهاز. اوكي، بما ان احنا قلنا ان الباور سبلاي هو المسؤول على توزيع الكهرباء على القطع الداخلية، فلو انت وصلت الكيبل الكهرباء، وصلت بالجهاز وما فيش اي حركة، المروحة لم تتحرك، شغلت الجهاز وما اشتغلش، اعرف ان في مشكلة في الباور سبلاي. فممكن انت تبدله بكل سهولة. تشتري باور سبلاي طبعا خاص بنفس الموديل اللي عندك، وعادة باور سبلاي رخيص، ممكن 15-20 دولار تقريبا سعره. وتفك هذا الباور سبلاي، هو عبارة عن فيه 3 براغي او 3 مسامير، بس تفكهم تاخده وتبدله بهذا. في تقريبا 3 كوابل ايضا واصلات بالمذر بورد، واحد حيكون واصل بالدي في دي درايف والهارد ديسك لو كان عندك هارد ديسك ساتا. لكن باختصار بمجرد انك انت تطلعه تشوف الكوابل اللي واصلات، تفكهم، وبعدين تربط نفس الكوابل لما تدخل الباور سبلاي جديد. لو انتم مهتمين كيف تغيروا باور سبلاي جهاز كمبيوتر، خليني في التعليقات وان شاء الله حنخصص لك فيديو على هذا الموضوع. تمام، هذا بالنسبه للباور سبلاي. خلينا نتكلم الان على 3 مكونات رئيسيه لجهاز الكمبيوتر. اولها طبعا المعالج، وبعدها الرام والهارد ديسك او قرص التخزين. المعالج او البروسيسور عاده ما يكون تحت المروحه لانه ممكن يسخن، لذلك يجب ان يكون في نظام تبريد كويس خاص به. مش هنفتح الان السي بي يو، لان عاده السي بي يو يعتبر من اصعب الاشياء اللي انت ممكن تبدلها او تغيرها، او لو صارت فيه مشكله. لكن معظم المشاكل اللي حتواجهك كصيانه او كترقيه للجهاز حتكون اما لها علاقه بالهارد ديسك، او لها علاقه بالرام، او مثلا بالجرافيكس كارد، او كارت الشاشه لو انت تحب الالعاب. اوكي، زي ما قلنا 3 مكونات رئيسيه: المعالج، الرام، والقرص. المعالج مش هنتكلم عليه الان، خلينا نتكلم الان على الهارد ديسك. الهارد ديسك طبعا في منه عده انواع مختلفه. الاتش دي دي اللي هو يعتبر قديم، حجمه الى حد ما كبير، ممكن يوصل 1 تيرا بايت 2 تيرا بايت. حجمه كبير، مزعج، في صوت مزعج، بطيء، ولا انصح به بصراحه. وهذا نوعيه اتش دي دي او الهارد ديسك. فلما انت تشتري جهاز حاول انك انت تبتعد عن هذه النوعيه من الهارد ديسك. اوكي، اي حاجه لها علاقه بالاتش دي دي امشي بعيد عنها واستبدلها بالاس اس دي. فعلى سبيل المثال لو كان عندك جهاز بطيء، اول حاجه تشوفها هل هو اس اس دي ولا اتش دي دي. لو لقيت اتش دي دي استبدله بقرص من نوعيه الاس اس دي. الاس اس دي ايضا في منهم عده انواع، ولكن النوعين الرئيسيين اللي هو هذا الساتا زي ما انتم شايفين، خفيف جدا طبعا وبسيط، حجمه الى حد ما ربما يكون اصغر من الاتش دي دي، ولو ان خلاص وصلنا حتى ل 1 تيرا بايت و 2 تيرا بايت حاليا. وفي منها نوعيه ثانيه اسمها الام 2، ان شاء الله حنوريها لكم بعد ما نفكوا هذا الجهاز. ولكن باختصار الاس اس دي اغلى كسعر،
حجمها معقول جدا، تبدأ من 256 512 توصل 1 و 2 تيرا بايت، وعلى حسب طبعا ميزانيتك ممكن انت تشتري، ولكن مقارنة بالاتش تي تعتبر غالية جدا، ممكن يوصل سعرها مثلا لل 200 وحتى 300 دولار لو انت مثلا اخترت ساعات كبيرة، ولكن يستاهل بصراحة الفلوس، لأنه بالفعل حيغير لك من الأداء الخاص بجهازك. فخلينا نشوف وين قرص التخزين اللي موجود في هذا الجهاز. ومرة تانية طبعا طريقة الفتح تختلف من جهاز إلى آخر، فهذا فيه 3 مشابك هنفتحهم، وبعدها هناخد هذه القطعة اللي موجود فيها الدي في دي درايف. فهذا الدي في دي تضغط عليه يطلع وتدخل فيه السي دي أو الدي في دي، وزي ما قلت لكم في العادة حيكون الهارد ديسك هذا مكانه، ولكن لأن الجهاز هذا يوجد به M2، هذا هو ال SSD ال M2، ويعتبر من أسرع الأنواع، وأيضا يعتبر من أغلاهم، وهو المفضل حاليا من قبل الشركات تصنيع الكمبيوترات. وزي ما أنتم شايفين طبعا شكله صغير جدا، وهذا المنفذ اللي حتوصله بالمذر بورد. فهذا هو قرص ال M2. تمام، ننتقل الآن إلى الرام. هذا مكان الرام. الرام هنا مثلا في 4 سلوتس أو 4 أماكن لإدخال الرام، فهذا شكل الرام الطبيعي. وزي ما انتم شايفين هنا 16 جيجا بايت، فهذه حجمها 16 جيجا بايت. ممكن انت طبعا تجيب رام ثانية بنفس النوعية طبعا وتركبها في سلوت ثانية بهذه الطريقة. والرام طبعا نشوف انه من 16 جيجا بايت واطلع فوق يكون حجم كويس، خصوصا لو انت مثلا من المستخدمين اللي يحبوا يفتح اكثر من برامج، وربما حتى يفتح بعض الالعاب، لان كل ما زاد حجم الرام كل ما تقدر تفتح برامج كثيرة في الكمبيوتر. عادة مشاكل الرام لو مثلا فيها مشكلة الجهاز يعطيك صوت بيب بيب بيب، طبعا على حسب ممكن 5 أو 6 بيبس، فتعرف ان هذه مشكلة في الرام ويجب انك انت تغيرها. وزي ما قلت لكم حتى لو انت تحب انك انت تزيد باختصار ممكن تاخذ الرام هذه وتقرا الرقم اللي كان موجود عليها وتشري نفس النوعية، وبعدها تحطها في اي سلوت ثانية. تمام. بالنسبة للوحة الأم اللي هي هذه، هي زي ما قلت لكم هي اللي توصل كل هذه الأجهزة مع بعض. عادة لما تكون المذر بورد غالية جدا، خصوصا لو كانت مثلا مذر بورد مخصصة حتى للجيمنج، فتعتمد هي طريقة تغييرها طبعا صعبة جدا. لو المذر بورد في الجهاز انضربت فينصحك انك انت تاخذها لمحل صيانة، لأن من الصعب انك انت تبدلها. لكن كهارد ديسك ولا كرامة ولا باور سبلاي اتوقع ان الاشياء هذه الى حد ما سهلة جدا. في آخر نقطة حنتكلم عليها هي هذه البطارية الموجودة في هذه الجهة. البطارية هذه عادة هي اللي تخزن الأشياء الرئيسية الموجودة في الجهاز، واللي من أهمها التوقيت أو الساعة. لو لقيت أن ساعة جهازك دائما متأخرة، يعني تفتح الجهاز تلقاها 2007 أو 2010 أو السنة اللي تم تصنيع فيها الجهاز، فأعرف أن في مشكلة في البطارية. فأنت طبعا ممكن تفكها بأي مفك وتستبدلها ببطارية تانية، فتشوف أيضا الكلام المكتوب عليها وتمشي لمحلات صيانة وتدور نفس البطارية وتبدلها. تمام، سكرنا الجهاز وخلينا بس هيك ناخذ لفة بسيطة على المنافذ أو البورتس اللي موجودة فيها. فالار جي 45 وهو الكيبل الخاص بالنتورك، فلو كان عندك روتر مثلا وتاخذ منه كيبل نتورك حتدخله هنا. في 6 منافذ يو اس بي تايب A عادية، وفي منفذ الدي بي، هذا منفذ خاص بتوصيله بالشاشة. فطريقة عمله يعني قريبة على ال HDMI أو ال VGA وال DVI لو أنت من المستخدمين القدم. طبعا في منافذ قديمة جدا خاصة بالكيبورد والماوس، و3.5 ملم بالنسبة للمايك، وعندك أيضا هني سيريال بورت. إن شاء الله كان الفيديو مفيد، ولو استفدت منه ولو معلومة بسيطة أتمنى دعمك بشير ولايك ومتابعة. انشر هذا المقطع مع أحبابك وأصدقائك اللي ممكن يفيدهم المحتوى اللي موجود فيه. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله. أحبكم في الله.